ركز مع بعضنا شويه في الحته اللي جايه دي عشان ده كلام مهم. في دوله اسمها سنغافوره عدد سكانها حوالي 5.5 مليون بني ادم. في دوله اسمها مصر عدد سكانها حوالي 90 مليون بني ادم. سنغافوره بتنتج في السنه الناتج القومي بتاعها 55 مليار دولار. مصر اللي احنا الحوافريت يعني بينتج في السنه حوالي 3.5 مليار دولار. يبقى دول حوالي 5.5 6 مليون بني ادم بينتجوا 55 مليار دولار. احنا 90 مليون بني ادم بننتج 3.5 مليار دولار. يعني الحقيقه هم بينتجوا حوالي 16 مره قدنا، مع ان احنا اكتر منهم مش عارف بكام ضعف. يعني احنا 90 وهم 5.5، هم 55 واحنا 3. ليه؟ سؤال. هل هم مثلا عندهم موارد مش عندنا؟ ده هي يعني صغيره جدا، دوله صغيره. لا، هم عندهم عقل مش عندنا، هم عندهم مهارات مش عندنا، هم عندهم قدرات مش عندنا. طيب انا اقعد ارغي واتكلم في المواضيع دي ليه؟ احنا جبنا السنغافوريين شخصيا، جبناهم هنا وقاعدين معانا دلوقتي على الترابيزه ونسالهم هم عملوا ايه وازاي ممكن يساعدونا. ومعانا حد مصري شاطر جدا بجد بقى بنسميه رائد اعمال في قطاع التدريب والتعليم، وعايز يخلق العقليه السنغافوريه في التركيبه المصريه. يعني ناخد المهارات بتاعت السنغافوريين نحطها في دماغ الشباب والاطفال المصريين عشان على بال ما يكبروا يكونوا جاهزين. طيب هقدم لحضراتكم ضيوفي. عن يساري الدكتور مجدي حافظ رئيس مجلس إدارة مبادرة ريادة الاعمال. مساء الخير يا فندم. مساء الخير. ازيك يا دكتور؟ اهلا. وعن يميني مباشرة مستر سهيمي صالح، هو خبير في التدريب من سنغافورة. How are you sir? Thank you. Glad to have you with me. Thank you very much. عن يمينه الدكتور زين العابدين أحمد، هو برضو شخص له خبرات اقتصادية وله تاريخ طويل في دول الخليج من التدريب والى اخره، والدراسات الجدوى والتخطيط التخطيط على مستوى الكبير بقى، مستوى الدوله بصفه عامه، يعني طبعا هكون مخطط استراتيجي. يعني دكتور زين، ويلكم تو ماي شو. ثانك يو. ابريشيت. دكتور مجدي، نبدا بالسؤال. هو احنا محتاجين السنغافوريين في ايه؟ ما احنا كتير اهو زي الفل. تركب اي اتوبيس هتلاقي ناس كتير، تنزل في اي ميدان هتلاقي ناس اكتر. احنا محتاجين الناس دي تيجي ليه عندنا؟ احنا محتاجينهم لان هم عندهم تجربه ناجحه، زي ما حضرتك قلت انه هم ما عندهمش اي ناتشرال ريسورسز ابدا، ما عندهمش موارد طبيعيه ابدا في سنغافوره، فكل اللي بيملكوه هو الموارد البشريه. فهم قدروا بتنميه الموارد البشريه دي يحققوا انتاج كبير جدا، ويحققوا ابداع، ويحققوا يبقوا نمره واحد في العالم في امور كتير جدا، ومن افضل 10 اقتصادات في العالم. إذا هنا تجربة في التنمية البشرية رائدة يجب أن نتعلم منها. كأنه إحنا ما بنعلمش أولادنا بالقدر الكافي اللي يخليهم قادرين على المنافسة في أسواق عالمية. دي حقيقة. فإحنا هنا دلوقتي في مصر لازم ننافس على مستوى عالمي، ولما نفكر إن إحنا ننتج منتجات لنظام التعليم ولنظام التنمية البشرية في مصر، يجب أن ننظر إلى العالم. أين وصل العالم؟ ونبدأ من حيث انتهى الآخرون. كأن حضرتك بتقول لي أفضل تعليم وتدريب في العالم هو موجود في 5 6 دول منهم سنغافورة. أنا ليه أعيد اختراع العجلة؟ ما أنا أشوف الناس دي بتعمل إيه بالظبط، وآخد منهم وأطبقه على الحالة المصرية. بالظبط. وبالتالي هنا بقى جت فكره جو او جورني اوف انتربرينور شيب، رحله رياده الاعمال اللي حضرتك متبنيها. بالظبط، دي حقيقه. وده فعلا لان سنغافوره اهتموا جدا بموضوع الانتربرينور شيب او رياده الاعمال، وهم يعني هم نمره واحد في تسهيل تاسيس الشركات. نعم. ونمره واحد في حاجات كتير قوي. نعم صحيح. السبب في الانتربرينور شيب هم دايما سنغافوره توب، هم نمره واحد. فاحنا حبينا نتعلم منهم ونشوف التجربه اللي هم عملوها، ونعمل لها برضو كاستمايزيشن يعني على مصر، نوفقها على الحاله المصريه، على الحاله المصريه. لكن الاساس هو نفسه هم اللي بداوا هناك. تمام. بس انا عايز اوضح لحضراتكم لو يكون حد مش فاهم يعني ايه رياده الاعمال. عارفين حضراتكم الحكومه في مصر 7 مليون موظف، مش هتعين تاني خلاص، فانت لازم تعتمد على نفسك. يا اما تبقى بتشتغل موظف، يا اما انك انت تعمل وظيفتك، انت اللي تخلق وظيفتك. تعمل بقى انت و5 و6 و7 تعملوا شركه، تعملوا مصنع، مصنع صغير، تشوفوا الشركات في مصر محتاجه ايه فتمدوها باللي انتوا عايزينه. انت اللي هتبقى رئيس نفسك،
والرئيس بتاعنا قال 200 مليار جنيه قروض متوفره للمشروعات الصغيره والمتوسطه. عندنا القروض، عندنا الفلوس، بس ما عندناش العقول ان احنا مش متدربين. عشان كده الناس دي موجوده في مصر علشان تساعدنا ان احنا نعرف ناخد الفلوس دي نعمل بيها ايه. ده اللي هينقلني لسؤال هساله لمستر سهيمي. هو القصه دي بدات في سنغافوره ازاي وليه هم مهتمين بيها؟ مستر سهيمي صالح, let me ask you the following. Why do you care in Singapore about this issue of entrepreneurship? Well, I think for us to advance further into the future economy, we need to have that entrepreneurial culture. I mean, we may have people who has a lot of innovation and all that, but without that entrepreneurial culture, without the entrepreneur to bring whatever that you have invented and innovate into the marketplace, it will be like a car without a driver. Yeah, so it is important for us to develop the entrepreneurial culture from young, so that these students will be able to have a certain positive mindset, the entrepreneurial mindset, creative thinking, innovative, with a sense of confidence, and yeah, all that. Yeah. Thank you, sir. الإجابة هنا لطيفة قوي. هو بيقول لك ببساطة احنا في سنغافورة زي ما كان في الدنيا عندنا ناس بتخترع وناس بتبتكر وتحل مشكلة، بس هي انت ممكن تحل مشكلة زي الكوباية دي كده. حلت مشكلة صغيرة جدا، لكن ازاي الحل ده يتحول لمنتج في السوق قابل للبيع والشراء وتصدره بره وتكسب منه فلوس. هنا انت محتاج رائد الاعمال، كانك عندك واحد مخترع في المعمل بيطلع لك حل، بيطلع لك علاج لمشكله. ايوه، ازاي المشكله دي الحل ده بقى يتحول الى سلعه قابله للشراء والبيع. ممكن تلاقي في مصر شاب عبقري في كليه من الكليات اخترع روبوت، اخترع ريموت، اخترع اي حاجه. ايوه، ازاي دي تتحول لسلعه احنا نشتريها عشان يكسب ونكسب ونصدرها لبره وناخد فلوس. هو بيقول لك بره نحن في سنغافوره عرفوا بدري انهم بحاجه لانه يكون في رواد اعمال ياخدوا المخترعات والاكتشافات دي ويحولوها لسلع وخدمات عشان الناس تشتريها منهم، وهو ده مصدر الفلوس بتاعتهم. This takes me to Dr. Zain Al-Abidin. As a government in Singapore, how did they decide upon entrepreneurship? How did you end up saying we need to facilitate all aspects of entrepreneurship in terms of funding, in terms of training, in terms of facilitating and so on? Well, when you talk about entrepreneurship at a very high national level, at the government level, you have to look at the whole ecosystem. Right? That means who are the stakeholders that are very critical to the success of entrepreneurship. It starts with the government. So the government play a very critical role in spearheading into entrepreneurship, because the government are best placed, being the government and having resources and knowing what is critical for Singapore, what can Singapore achieve. The government are able to plan and to provide the vision for entrepreneurship, and the government will provide the lead agency role in order to garner and mobilize all the stakeholders. Do you have like a special ministry or institute that's its main mission to focus on helping out people, entrepreneurs, to develop them, to train them? Yeah, basically the government has many ministries who are looking at various aspects of entrepreneurship. Okay. For example, we have the Ministry of Trade and Industry that provide the lead agency role in terms of providing the what they call it, the main synergy, the main spearheading of the whole. But at the same time, we have many ministries like Ministry of Manpower are also involved in the people development. And we have, for example, I mentioned just now, Ministry of Trade and Industry looking at local enterprises, small, medium enterprises. Okay. And also looking at how to not only grow the enterprises within the ecosystem, within Singapore, but how to bring them globally. Perfect. Overseas. Let me translate. Okay, go ahead. If I may add, Sure. I guess the development of the entrepreneurial culture is being endorsed even by the Prime Minister. In fact, in his recent speech, our Prime Minister Lee Hsien Loong actually has mentioned that we need an entrepreneurial culture. We can import the latest technology, we can implement the business-friendly scheme,
but ultimately we need a culture that daring to dream, daring to fail, daring to take on big challenges. And in fact, there is this multi-agency or multi-ministry program called Launchpad, which is parked in the Block 71 of the NUS, where there's a place where there's incubation of business, startups in the various areas like healthcare, IT, and all that. So that the young and those people with entrepreneurial spirit will be able to develop their entrepreneurship. Let me translate. Okay. أنا بسأله بقول له إيه دور الحكومة السنغافورية في إنها تدعم فكرة ريادة الأعمال والكلام ده؟ هل دي مسألة قطاع خاص ولا الدولة متبنية معه؟ قال لي لا، الدولة من البداية عندها رؤية بإنه سنغافورة مش هتنجح إلا إذا أطلقت أو خلقت ثقافة ريادة الأعمال. إن أنت كفرد، أنت كشخص، أنت ممكن تكون طفل عندك 10 سنين من 15 لغاية ما توصل لأي فترة عمرية أنت فيها، تقدر تبتكر علاج ما لمشكلة ما، حل ما لمشكلة ما، اختراع ما. دور الدولة انها تساعدك في ده، تساعدك، ممكن تديلك فلوس، بتعمل لك حاجه اسمها انكيوبيشن يعني توطين في اماكن محدده، في ممكن انت تروح فيها وتقول لك اشتغل، انا هوفر لك مكان، هوفر لك كمبيوتر، هوفر لك تفاصيل من هذا النوع علشان انت تنجح. ادى مثال برئيس الوزراء بتاعهم كان بيقول حاجه من قبيل احنا محتاجين نخلق ثقافه رياده الاعمال، اللي هي بمنتهى البساطه انك انت تكون عندك رغبه في انك تبتكر، رغبه في انك تنجح، وحتى قدره انك تفشل وتتحمل الفشل، لانه هو جزء منها انك انت بتحاول لغايه ما تنجح. فكره بقى انك موظف قاعد في شجره حطيتها في حته اتولدت فيها وعاشت فيها وماتت فيها، ما تنفعش. انت دلوقتي عامل زي الطائر اللي بيحاول يطلع ويروح، ومره ينجح ومره يفشل، لغايه ما في الاخر خلاص يحقق الهدف بتاعه. اتكلم برضو دكتور زين العابدين، قال حاجه عن انه في يعني رياده الاعمال بيتبنوها في كل الحكومه في وزارات مختلفه، بما فيها وزاره التجاره والصناعه، في وزاره القوى العامله، في جهات متخصصه في مساعده الشركه الصغيره والمتوسطه. والحقيقه ده اللي اتكلم عنه الدكتور اشرف العربي لما كان موجود في المناسبه دهيت، وقال انه وزاره التخطيط مستعديه، وزاره الاستثمار هتحاول، في تمويل هيكون موجود 200 مليار جنيه للشباب المصري علشان يبداوا مشروعات جديده. اذا كل ده معناه ان احنا اخيرا بنعمل اللي عملته سنغافوره في اواخر الستينات والسبعينات والثمانينات. ده بياخدني دكتور مجدي حافظ، هو ازاي الناس تستفيد من اللي هو بيعمله Journey of Entrepreneurship او رحله رياده الاعمال. دكتور استاذ معتز، بس قبل ما ابدا حابب اضيف للكلام حضرتك حاجه، انه المؤسسات الصغيره والمتوسطه بتساهم في الانتاج المحلي القومي من حوالي 40 ل 50% من الناتج المحلي القومي. وتقريبا فيها المان باور او القوى العامله اللي فيها تقريبا من 70 ل 80%. ده في سنغافوره. نعم في سنغافوره. فمعنى كده ان احنا بنتكلم على عصب قوي جدا للاقتصاد. يعني الناتج المحلي الاجمالي في سنغافوره تقريبا نصه جاي من الناس اللي بتشتغل في شركات متوسطه وصغيره. بالظبط. وده تقريبا يعني سنغافوره زي بقيه دول العالم يعني. الحاجه الثانيه الرد على سؤال حضرتك، احنا هنا الهدف من مبادرة Journey of Entrepreneurship أو رحلة ريادة الأعمال هو زرع وترسيخ ثقافة ريادة الأعمال. احنا بنشتغل هنا مع الأطفال وليس مع الكبار. بنزرع ونرسخ فيهم من سن كام لسن كام؟ من سن 8 ل 18 سنة. أوكي. اللي هو لسه مش مسموح له يفتح شركة أصلا. فبنزرع وبنرسخ فيها الثقافة نفسها بتاعة ريادة الأعمال. علشان لما يبقى في العمر اللي هو المفروض انه بيبحث عن وظيفة ما يبحثش عن وظيفة. احنا مش عاوزين ننتج جوب سيكرز او باحثين عن عمل. احنا عاوزين ننتج جوب كرييتورز، ناس تخلق عمل، ناس توجد عمل ليها وللآخرين. فهنا مش هنستنى لحد ما يتخرج من الجامعة ولا حتى يدخل جامعة ويقعد يدور ويقول أنا هشتغل كذا وهبحث عن وظيفة كذا. لا، احنا من الطفولة بنزرع فيه ده. وده الحقيقة اللي نجحنا فيه جدا في سنغافورة، وإن شاء الله بننجح فيه في مصر. طيب تمام. طب تامر، ما تحاول تجيب لنا الموقع بتاع الجو ده، بحيث ان الناس لو حبت تتعرف على البرنامج اكتر ويعرفوا تفاصيله يعرفوا يوصلوا له ازاي. طيب خليني اسال دكتور سهيمي برضو سؤال عن، طيب هو الشعب السنغافوري الشقيق، يعني الشباب في سنغافوره والاولاد في سنغافوره،
بيعملوا ايه مقارنه بينا؟ يعني احنا دلوقتي لو انا عندي ابن او بنت معتز السنغافوري، يعني لو عنده ولد ولا بنت سنغافوريين، بيتعلموا الحاجات دي فين وازاي وكلام زي كده؟ هساله السؤال ده وبعدين اسمع منه الاجابه وترجم لحضراتكم. اوكي دكتور سهيمي صالح. Let's assume that I have kids in Singapore, okay, younger of course, around like 10 years old and so on. What kind of entrepreneurial education or training that they get while they are there? Well, journey of entrepreneurship, we have our 4 phases. The first phase is basically to develop your entrepreneurial mindset. Okay. We introduce innovation, we introduce creativity, we introduce thinking openly, you know, and an inquiring mind, that kind of thing. And then on the second phase is basically to look into the soft skills. Okay. All right, and how to present yourself, how to negotiate, how to be positive. And the third phase is basically to look into financial literacy. Okay. All right, you're looking at what are your needs and wants. How do you balance your income against your expenditure? All right. So many children of the younger generation, whenever they are given an allowance by their parents, and then after that they spend that money, it's always a deficit. Right. So if you want to go into business, you will have a deficit. That's it. You won't be making profit. You won't be making. You'll be making losses all the time. So it is necessary for us to introduce this subject of financial literacy at a very early stage, so that at least they can be able to manage the budget. They will be able to manage a small business if, let's say, they was to start one. And of course, the fourth phase is the mini marketplace, where you put into practice whatever that you have learned in the first 3 phases into the art of selling, the art of maybe pricing your product, the art of trying to sell as much as possible based on the demand of the market. All right, so these are things that we try to develop for this, say, a 10-year-old kid. Yeah. Okay, good. So this kind of training, they get it in school, or it's an extracurricular activity? It is an extracurricular activities. Of course, now the Ministry of Education in Singapore, they have introduced, they have given every school a subsidy of $10,000, a fund of $10,000 for them to actually introduce entrepreneurship among the children. So we are trying to see how best we can make full use of these funds for our Journey of Entrepreneurship program. Perfect. If I may add, Sure. even in school now, I think since the last 10 years, the curriculum has incorporated creativity, problem solving, project work. Some of the aspects of the phases, of the different phases. That's right. So they are ready eventually when they get to the Yes. extracurricular activity, they have got some of its Right. at least introductory aspects about it. اوكي. طيب هقول لحضراتكم ايه الحكايه. هو بساله بقول له هو انتوا يعني انا افترض عندي ولد ولا بنت عنده 10 سنين وبيدرس الحاجات دي معاك وهيتعلم ايه؟ فقال لي هو الموضوع 4 مراحل انت اللي هتدرسه او الابن يعني اللي بيحصل في سنغافوره واللي المفروض انه هيحصل زيه في مصر. 4 مراحل. المرحله الاولى بنسميها انك تعيد تركيب مخ ابنك. يعني ايه؟ يعني انه يفهم ازاي، يعني ايه معنى الابتكار؟ ايه معنى الاختراع؟ ايه معنى انه ينجح؟ ايه معنى انه ممكن وهو بينجح يغلط فيعمل حاجه غلط فيفشل، بس الفشل ده مش لازم يكون فشل دائم، ده لازم يكون فشل يحلل اسباب الفشل، فيعرف ان هو غلط في كذا وكذا وكذا، ويترتب عليه انه عشان ينجح يبقى لازم يعالج اسباب الخطا ده. هي زي ما تكون بتعمل مكنه والمكنه حصل فيها فيوز ضرب، اعرف ان المشكله هنا فتعرف تحلها. ما تعيش بمنطق انك انت هتنجح على طول او هتكسب على طول، لا ممكن احيانا فبيعيد برمجه مخه على انه يتقبل فكره النجاح والفشل وانه يبذل مجهود. في حاجات تانية بيكتسبوها زي ازاي يشتغل مع بعض، عمل جماعي والى اخره. دي المرحله الاولى. المرحله الثانيه بيسموها مرحله المهارات يعني الناعمه، اللي هي ازاي تتواصل، ازاي تبقى جزء من فريق عمل، ازاي تتفاوض، ازاي تعبر عن وجهه نظرك من غير ما تتخانقوا مع بعض وتضربوا بعض ولا اخره. فكره التيم ورك او العمل الجماعي، ازاي دايما تبقى بوزيتيف، ما تقوليش جمل معناها هنفشل وهنسقط وخلاص ما فيش فايده، لا كل الكلام ده معناه انه في مشكله بس لازم لها حل. دور بقى، يعني مش يا حل في مشكله، لا يا مشكله في حل، ندور بقى على الحل ده مع بعضينا.
في حاجه مرحله ثالثه بيدرسوا فيها الجانب الاقتصادي بتاع الموضوع، ان هم بقى ازاي يعملوا ميزانيه، ازاي يشوفوا يحسبوا التكلفه ويدرسوا السوق، يعني يعملوا تحليل للطلب على السلع اللي هم عايزين ينتجوها، ويشوفوا طيب انتاجها ازاي باقل تكلفه ممكنه، مين ممكن يتعاونوا مع فريق تاني، فاحنا والله هننتج كذا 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 وانتوا تنتجوا كذا كذا كذا، بحيث ان احنا في الاخر نطلع حاجه نعرف نبيعها الى اخره. المرحله الرابعه بيسموها ميني ماركت او السوق الصغير. هنا بقى بتعمل بروجكت، تعمل منتج فعلا، المنتج ده انت بتروح تقدمه للناس، ازاي تعملوا ماركت، ازاي تعملوا تسويق، ازاي تقنع الناس بانه ده يستحق ان انت تشتريه، ازاي تبيع، ازاي تعمل في الاخر خالص تقفل حساباتك. كانك ببساطه كده اللي بيعملوا الكبير على مستوى مصنع بملايين الدولارات هيعملوا الشباب والاطفال على مستوى اقل شويه، بحيث ان هم يكتسبوا المهارات، فلما يروحوا للسوق بجد ما تبقاش بالنسبه لهم هو ايه ده؟ هو في ايه؟ لا، يكون فاهم من البدايه، يتعامل معاها باعتبار ان هو بس بيزود معلوماته، مش لسه بيبدا من الصفر. عشان كده دكتور سهيمي ودكتور زين قالوا عشان كده مهم ان الاطفال والشباب يتعرفوا الحاجات دي قبل ما يدخلوا الجامعه. يعني ايه؟ عشان لما يدخل الجامعه يكون جاهز، يشوف بقى هو يدخل انهي كليه تتناسب مع المهارات اللي عنده. ودكتور مجدي قال كلمتين، قال انا مش عايز يكون عندي واحد بيدور على شغل، انا عندي واحد يعرف يخلق شغل، يصنع شغل، مش يدور على فرصه، هو يصنع الفرصه بتاعته. الدكتور زين قال كمان انه الحكومه السنغافوريه الشقيقه بدت كل مدرسه 10,000 دولار علشان تطور برنامج ريادة الاعمال بتاعها، علشان يعلموا ولادهم ازاي يبقوا رواد اعمال. طبعا احنا لسه ما عندناش ده، بس املنا ان ده يحصل في يوم من الايام، بس من دلوقتي لغايه ما يحصل احنا عندنا اهو جيرني اوف انتربرينورشيب، ممكن الناس تقدم عليها وتحاول انها تكتسب هذه الفرصه. ده الموقع مكتوب jo.academy.com.eg jo.academy.com.eg. هناخد فاصل سريع وبعد الفاصل نكمل كلامنا. أرجو صبركم دام فضلكم. بلدنا حطت استراتيجية اسمها 2030، مقصود بيها ان احنا من النهارده لغاية سنة 2030 نكون واحدة من أكبر 30 دولة في العالم اقتصاديا. يعني المفروض ان احنا نكون بنعد نفسنا وبنعد شبابنا علشان يشيلوا شيلة كبيرة وتقيلة. المسألة دهيت محتاجة إعداد، مش فقاقة، يعني مسألة كده إيه، مش الفتي بتاعنا والفهلوة، لا أنت لازم تتعلم بجد. لما تتعلم بجد هتنجح، لأنه أنا متأكد العقلية المصرية اللي بتعرف تعمل حاجات كتير احنا بنعملها دي حتى من غير أي ضوابط هتنجح. بس السؤال إزاي ونعمل ده إزاي؟ أنا هسأل السؤال ده لدكتور زين العابدين أحمد، بقول له هو الناس يعني أنتم إزاي نجحتوا اقتصاديا كسنغافورة؟ عشان إيه أهم الدروس اللي احنا ممكن نستفيدها منكم؟ Dr. Zain, let me ask you, how can we learn from Singaporean experience to be economically successful? Well, when Singapore achieved independence, the first thing that the government look at is we must create employment, because Singapore is a small country. Our only asset resource is people. Unfortunately, we do not have oil, we do not have minerals and so forth, so people. So the government realized to be successful, we need first to create employment for its people. So you need to bring foreign investment in, foreign industries, to create industries, to create employment. Secondly, we need to have the right skill in order to attract this investment. Right. So education becomes very critical. Okay. We need to create universities, polytechnic, institute of technical education and so forth. Once you reach the basic foundation of creating employment and getting the education, the second stage becomes, are we attracting the right type of industries? Because we need to create the living standard higher and higher. You need to achieve higher salaries. But if you just get industries that create employment at a lower level, that will not be happening. Okay. So along the way, as you progress, you improve, you learn, you attract higher value-added industries. Okay. And you create higher value-added industries. Like what? Like what kind of these industries would create value added? For example, like industries that use less manpower, but a lot of research and development. Okay. For example, like industries with technology, biotechnology, for example. Okay. Banks, for example. Precision. Yeah, precision engineering. Okay. Right? These are
areas where the research and development are done within Singapore. You create the major value added within Singapore, and you need not require so many people. اوكي بيرفكت. طيب بصوا حضراتكم، انا هحكي لكم قصه كده بتاع. طبعا الكلام سهل، الكلام ده المفروض عايز شغل جامد يعني، بس هو بيقول ايه؟ بيقول احنا حققنا استقلالنا. بعد ما حققوا الاستقلال بقى السؤال نعمل ايه دلوقتي؟ البلد فقيره، ما فيش فيها موارد اقتصاديه، ما فيش فيها لا بترول ولا طاقه ولا الحاجات دي كلها. قال لك الحاجه الوحيده اللي عندنا وباين ان احنا نعرف نستغلها هي الناس، يعني اللي هي القوه البشريه بتاعتنا. طيب نعمل ايه؟ قال لك يبقى لازم اول حاجه الناس دي تعد اعداد راقي. هنا بقى جت اهميه التعليم واهميه التدريب، ان احنا نرتقي بكفاءه هؤلاء علشان يبقى بشكل او باخر لما نستدعي ناس جايه من بره عشان تستثمر عندنا يقول لك لا انا هروح سنغافوره عشان الناس بتوع سنغافوره متعلمين كويس وعندهم مهارات والى اخره. ده ربطها هو بقضيه الاستثمارات الاجنبيه. يبقى انا كمان لازم اسهل لما يجي مستثمر اجنبي مصر ما يطلعش عين اهله واقول له خد موافقات من 28 جهه زي ما بيحصل عندنا والففه كعب داير لغايه ما يكفر ويمشي ويسيب البلد. لا، هو عندك تعالى عايز تستثمر اتفضل، احنا نحل لك مشاكلك، خد المشروع الفلاني، خد المكان العلاني، بحيث ان في الاخر خالص يحصل نوع من ما اعرفش وزيره الاستثمار قالت ايه، بس نوع من التزاوج ما بين المهارات اللي موجوده عند الشعب السنغافوري والاستثمارات اللي جايه من بره، فيبقى بينهم وبين بعض علاقه جيده. اللي جاي من بره بيلاقي مرحب بيه، وجوه البلد في قدرات هائله عند الشباب اللي متعلمين كويس جدا، متعلمين تعليم كانه التعليم الموجود في احسن جامعات ومدارس العالم. ثالث حاجه ركزوا عليها قال لك نوعيه الصناعات. انا مش هصنع اي حاجه، يعني انا مش بالضروره اجيب حد تشغل ناس وخلاص، لا انا عايز حاجه تجيب لي دخل عالي. طب ايه الحاجه اللي بتجيب دخل عالي؟ الحاجه اللي انا يكون عندي فيها ميزه نسبيه وتجيب لي فلوس كتير. كانت الاجابه هي كل ما له علاقه بالار ان دي. ار ان دي، ار يعني ريسيرش، دي يعني ديفلوبمنت، يعني كل ما له علاقه بالبحوث والتطوير، تطوير المنتجات. زي ايه؟ انا بقول له زي ايه؟ قال لي التكنولوجي. كل ما له علاقه بالتكنولوجي هتلاقينا بنشتغل فيه. بايو تكنولوجي بقى حاجات ليها علاقه بالتكنولوجيا البيولوجيه اللي بقى في الاخر خلاص بيترتب عليها تصنيع ادويه والى اخره، او حاجات ليها علاقه بالمايكرو تشيبس والحاجات اللي بيشغلوها في التليفونات والكمبيوترات والكلام ده بقى عندهم. اتكلم كمان عن حاجات ليها علاقه بالانجينيرنج، حاجات ليها علاقه بالهندسه. مش الطلبه بتوعنا بيجروا من علمي يروحوا ادبي، ما هو ده معناه ان انت مش بتدور على الشغل، انت بتدور على ازاي تريح نفسك. فدي مش ثقافه مجتمع عايز ينهض او يتقدم. طيب ده بياخدني للدكتور مجدي. هي المبادرة بتاعتكم دي تفيد المصريين ازاي؟ واللي عايز يلتحق بيها يعمل ايه؟ تفيد المصريين ازاي؟ هي زي ما قلنا احنا المهم ان البيبل، الناس. نعم. انت عشان تطور البلد وتنميها ونصنع حضارة، بنصنع حضارة من خلال البشر. نعم. فاحنا هنا بنطور الاطفال من صغرهم ان هم يبقوا مبدعين ويبقوا مبتكرين ويبتكروا ويعرفوا يبدعوا الافكار القابله للتنفيذ. مش اي افكار، افكار لا. قابله للتنفيذ. افكار قابله في الاخر خلاص انت مطالب انك تقول البتاع اللي انت هتعمله ده هتبيعه ازاي. بالظبط. ما تقعدش تحلم يعني يعني او احلم بس احنا بحلم في الاخر نعرف نشتغل بيه. احنا في المبادره دي بنعلم الاطفال يحلموا. نعم. وبنعلم الاطفال ان هو تو كرييت ايدياز، انه يبتكر افكار ويكتب. وعلى فكره بيبقى معاهم دفتر كده كل ما يتقابلوا مشكله يكتب المشكله اللي قابلته، لان الفكره بتنتج عن مشكله، والمشكله بنحاول نلاقي لها حل. فالحل ده ممكن يكون فكره قابله للتنفيذ. فكل المشاكل اللي يقابلها بيكتبها وبيسجلها عنده. بناخد الطفل بنعلمه انه ازاي يبتكر الفكره القابله للتنفيذ وبعد كده بينفذها. على فكرة المبادرة دي ما هي الكلام اللي اتقال كله اللي بيتعلموا الأطفال مش بيتعلموه نظري. لا، احنا بيتعلموه كله عملي. وبالتالي هو بينفذ كل الحاجات دي كلها عمليا. بيأسس شركة فعلا من بداية ابتكار الفكرة، وبعد كده بيعمل لها ماركت ريسيرش، دراسة سوق، بيعمل لها دراسة جدوى، وبعد كده هو اللي بيعمل الكوربريت ايدنتيتي بتاعت الشركه، هويه الشركه واللوجو بتاعها والورق والحاجات دي كلها، هو اللي بيصمم. يعني انت بتخلق طلعت حرب صغير يعني. بالظبط. فبنخلق طلعت حرب صغير. كل المهارات دي بيكتسبها عمليا، وفي شكل فيه برضو العاب وفيه متعه وفيه يعني انه كمجموعه، وبيأسسوا شركه مع بعض. بيتعلم مثلا اذا بيعمل شركه مساهمه ولا شركه ذات مسؤوليه محدوده
ولا توصيه بسيطه. يعني بتعرف كمان على بتعرف حاجات دي بتاعت القوانين المصريه. طبعا بيتعلم الحاجات دي، وعشان كده بقول لك بنعمل كاستمايزيشن للدوله اللي فيها يعني. فبالنسبه لمصر بنكتب انواع الشركات اللي في مصر، وايه الاجراءات اللي بتطلب في مصر، وفي من خلال التنفيذ حتى العمله نفسها في حاجه اسمها جو دولار. بتديله فلوس، بياخد فلوس بس دولارات خاصه بالبرنامج يعني مش فلوس حقيقيه يعني، وبيعمل بيها وبيكسب وبيزود راس ماله، وازاي يزود وبيدفع تكاليف وبيبيع طبعا. وبعدين اذا مثلا شركه مساهمه بيعمل مجلس اداره، ومين بينتخب، وبيبقى فيه رئيس لمجلس الاداره، وفي اعضاء، وبيعملوا اجتماعات مجلس اداره، كل حاجه الشركه بيعملوها. احب اضيف كمان ان من ضمن الحاجات اللي هتفيد فيها الناس هنا في مصر في البرنامج ان في تركيز كبير جدا على الايثكس او الاخلاقيات. اخلاقيات العمل، اخلاقيات رائد الاعمال، لان رائد الاعمال لازم يكون راجل عنده خلق وعنده اخلاقيات بيتعلمها من صغره، لانه في فكره في المجتمع ان رجل الاعمال عاوز يكسب فلوسه بس، حتى لو كسب الفلوس على حساب الاخرين، على حساب انه يهرب من الضرائب مثلا، انه يهرب من الرسوم الحكوميه اللي لازم يدفعها. هنا بنعلم الطفل انه لازم من بدايه الضمير الوطني والمسؤوليه الاجتماعيه. المسؤوليه الاجتماعيه بنعلمه المسؤوليه الاجتماعيه. ده مسؤوليه اجتماعيه دي حاجه تانية، لكن في حاجات مسؤوليه تانية ان هو يدفع الضرائب مثلا، انه يبقى في مسؤوليه ناحيه وطنه. المسؤوليه الاجتماعيه التاني بقى اللي هي دي حاجه اضافيه بقى فوق انه بيدفع ضرائب، لازم يبقى عنده مسؤوليه اجتماعيه. بنعلمه الحاجات دي، بنخليه يعملها فعلا في المجتمع. وكله ده في شكل عملي. هو دكتور استاذنك، هو الطفل يروح كام يوم للبرنامج ده، او الطفل او الشاب؟ انا فاهم ان هو في حاجه للاطفال وفي حاجه للشباب، يعني في حاجه من كام لكام السن؟ السن من 8 ل 18، بس هم يعني هم مستويين. المستوى الاول من 8 ل 12 والمستوى الثاني من 13 ل 18. طبعا اللي بيدرسوه المستوى العمري او الفئه العمريه من 8 ل 12 غير اللي بيدرسوه من 13 ل 18، لانه شويه في العمر الثاني بيكون قادر يفهم بعض المصطلحات الاولاني ما يعرفش يفهمها طبعا. دي حاجه. الحاجه الثانيه انه هو مده البرنامج 86 ساعه. بيتنفذ ساعتين في الاسبوع، فهم ساعتين في الاسبوع بس بيروحهم، سواء كان هيتم في مركز للتدريب على الموضوع ده اللي هو بيسموه افتر سكول اديوكيشن، بعد الدراسه، بعد المدرسه، او انه بيتم جوه المدرسه. المهم ان هو اللي لاحظناه في سنغافوره يعني ان الاطفال فعلا بيحبوا البرنامج ده، بيتمنوا الساعتين دول يجوا، وبيتمنوا انهم يبقوا دايما ساعتين في الاسبوع، يبقوا 4 ساعات في الاسبوع. ضايفين لها كل البهارات بالظبط، مخلين فيه تنافس وتعاون وجيم وفلوس وبتاع. واولياء الامور بيوعدوا اولادهم ان فعلا الشركه دي تتعمل فعلا، وفي بعض اولياء الامور بياسسوا فعلا. بس حاجات بتخلق له كمان حلم. وانا باخد جو تريننج او تدريب جو، انا عملت شركه بتتاجر في حاجه كذا كذا كذا، يقول لك انا لما اكبر عايز اعملها. بالظبط. هو انت بتشاركه الحلم كمان بتاعه، وبتعلمه يحلم، وبتعلمه يحقق حلمه ويطبق حلمه، وتعلمه ينجح وبيمارس النجاح. وحتى لو ما نجحش احنا بنعلمه في جو انه ده ما هواش فشل، هي محاولة ما نجحتش، نحاول تاني. نعرف احنا ما نجحناش ليه ونحاول نصلحها ونتعلم. ما هو ده اهم حاجه في الموضوع. ما نكررش الخطأ بتاعنا، ما نعتبروش خطأ، نعتبره فرصة للتعلم، فرصة ان احنا نطور ذاتنا. فهنا الطفل بيتعلم الكلام ده، ولذلك في جو من المرح وجو من المتعه الاطفال بيغلطوا، ما بيعتبروش ان ده غلط، لا بيحاول مره تانية وثالثه جربت حاجه ما اشتغلتش، وجرب حاجه ما اشتغلتش، فلما يطلع بعد كده لسوق العمل مش لازم ان هو ياسس شركه. حتى انت عارف حضرتك في ناس كتيره جدا بتخاف تدخل مجال البيزنس ومجال سوق العمل والكلام ده عشان خايف من الفشل، انما لو مرحله مبكره اتعود انه ده مش فشل، دي مجرد تجربه وما نجحتش وممكن تنجح ويعني. بالظبط. دكتور معتز، انت عندك الناس الناس بيمسكوا مناصب قياديه ما عندهمش اصلا مهارات قياديه. انت بتعلم الطفل هنا المهاره القياديه، فاذا كبر حتى وما اسسش شركه فهو يبقى حتى في شغله وفي وظيفته بيبقى Entrepreneurial، رائد. بيتعلم، ما يخافش من الافكار الجديده، دايما بيدور عليها، يشجع الناس انها تفكر، يشجع الناس تبتكر. بالظبط. ويشجع ويساعد كمان في الابتكار. فهو يبقى حتى لو اشتغل موظف مش رجل اعمال، بيبقى موظف مبتكر وقادر على انه يغير المكان اللي فيه ويغير من نفسه كمان. رائع. خليني اروح لمستر سهيمي
واقول له حطوا يا اخوانا بس الويب بتاع الاسترابه اللي عليها الموقع يعني. تمام. هروح لمستر سهيمي صالح وهساله عن هو يعني الحكايه دي في سنغافوره لاي مدى هي يعني دي استثناء ان في برامج زي جو وغيره، ولا ده الطبيعي ده العادي يعني؟ Okay, Mr. Suhaimi, let me ask you this. The training experience in Singapore in general, is it something on the side, on the margin, or it's an actually hardcore thing in Singaporean culture? Oh, it's a hardcore thing, endorsed by the government, and the government give a lot of funding. In fact, billions of dollars have already been spent on training and reskilling. And you can see that a lot of the courses are actually heavily subsidized by the government, especially the approved courses, whether it is in the field of employability skills, foundational skills, retail industries, culinary, the culinary art, the tourism management and things like that. Many of these courses are actually approved, and they can be subsidized from 70% to 95%. And of course, recently we have this program called the Skills Future. Skills Future. Yes, Skills Future is basically the focus is on lifelong learning. The idea is basically that there should be less reliant on getting a degree. Yes, it's important for us to go as high as possible in our education field. But at the end of the day, if we cannot get any degree, it doesn't matter, because at the end, the government ultimately feels that you should be able to deepen your skill. You should become a specialist in your field. You should become a master craftsman. You should become an expert in whatever field that you are currently doing. And the idea is for you to be able to take more advanced courses on the areas, on the skills that are basically relevant to the field that you are actually taking up. And from January onwards, there is this program called the Skills Future Credit. So every Singaporean, every Singapore citizen, that's about 2.5 million right now, will be getting a training credit for $500. Okay. What it means is this: if let's say you take up a course, $500, and the government already given you 90% subsidy, so you only pay $50, right? Okay. This $50 can be taken from that $500 credit. And therefore you don't have to pay a cent to attend the course that you want to take. So these are things that I think the government wants to encourage lifelong learning. There is no expiry date on this Skills Future Credit, and you can accumulate when the future top-ups, because $500 for some people may not be enough. So the government may be giving some top-ups in the future, when we do not know, because it's, they are still monitoring the situation. And the idea is for you to be able to take up approved courses, even though it may not be related to the field that you are actually doing. Yeah, working on. Okay. بص حضراتكم، انا بساله بقول له هو الموضوع بتاع التريننج ده او التدريب والحاجات زي جو والكلام ده، دي حاجه مهمه في سنغافوره يعني موجوده بصفه اساسيه، ولا حاجه كده على الهامش مش مهمه؟ قال لا دي مهمه جدا جدا جدا، والحكومه بتنفق الملايين من الدولارات سنويا علشان تدرب المواطنين. ايوه بتعمل ايه يعني؟ يقول لك والله مثلا 70 ل 90% من التكلفه بتاعت انك انت يعاد تدريبك ممكن الحكومه تساعدك فيها، تديها لك في شكل يا منحه يا تديك قرض، يعني ممكن الحكومه تدي لك قرض علشان تتعلم، او تدي لك حتى منحه. وده مثال ببرنامج مهارات للحياه، يعني هو لايف لونج ليرنينج، او يعني حاجه كده تكتسب مهاره تعيش معاك حياتك كلها. الحكومه ممكن تديك $500 تدريب، بس مش هتديك $500 في ايديك، انما هتقول لك انت ليك عند المركز التدريب الفلاني زي جو مثلا او غيره، من حقك انك تتدرب بمقدار $500. وبالتالي انت مش هتروح مره ثانيه مش هتاخد فلوس، بس هتروح تقول له انا عايز اخد الكورس ده والكورس ده والكورس ده، على بعضهم كده ثمنهم تقريبا $450، وانت تدفع من جيبك $50 بس، حاجه كده زي ضمان الجديه او حاجه زي كده. ايه الفكره؟ الفكره ان انت مش لازم تبقى طول العمر بتدور على الشهاده، يعني هما بالنسبه لهم قضيه الشهاده دي قضيه مش مهمه، انك انت تكون معاك ليسانس مش عارف ايه ولا بكالوريوس ايه، لا ده مش ده اهم حاجه، اهم حاجه المهارات، انك تكون خبير في الصنعه بتاعتك في مجالاتك. ده يفكرني الراجل مارك زوكربيرج اللي عمل في الفيسبوك، ولا بيل جيتس اللي عمل مايكروسوفت، دول ما كملوش تعليمهم، يعني دي ناس ما كملتش تعليمها بس بليونيرات. ليه؟
عبال ما وصل للجامعه كان خلاص بقى درس الحاجات اللي جو دي بتعملها، والمهارات رياده الاعمال، وازاي يعمل شركه، وازاي ياسسها، وازاي يجيب ناس، وازاي يدربهم، وازاي ينجح ويفشل ويقوم ويقع، لغايه ما وصل لمرحله انه لما وصل للجامعه هو انا عايز الشهاده دي هتجوز بيها؟ ما هم ما عندهمش حكايه ان هو تتجوز بالشهاده دي. قال لك لا خلاص انا مش عايز كل الكلام ده، انا عايز اشتغل. فبدا شغله قبل ما يخلص، بدا شغله وعنده 18 سنه 19 سنه، وهو معهوش شهاده، معهوش ورقه من جامعه المنوفيه بتقول له على فكره انت حاصل مبروك انت حاصل على مش عارف ليسانس اداب قسم اي حاجه. لا مفيش كده، في عندك مهارات استخدمها، اشتغل وشغل ناس، اكسب فلوس، ادي المسؤوليه اللي عليك تجاه مجتمعك، ادفع ضرايبك، تمام التمام. ففي سنغافوره الشعب السنغافوري الشقيق ما بيفكرش زينا. طب this takes me to دكتور زين. without training, without these lifelong training programs, what would have happened to Singapore? Would you have been like what? Like whom? you would have lost your age, or would you have been taking loans from other countries, or begging rich countries for help and support? Well, I don't think that will happen, because from day one, the government knows that any education system, any lifelong learning training must support the economic vision and the economic target of the country. Right. So in other words, since independent, Singapore education system and curriculum has been geared to meet the requirement of the industries. So that every graduate from school, from university, from colleges, from polytechnic, from institute, from universities, going into the job market will be able to get employment, because they have been educated, they have been trained to meet the requirement of industries. And this keeps changing. In other words, no education system can remain stagnant. Okay. It has to keep abreast with the economic development and the industries that the government create. So that is very perfect. اوكي انا بساله السؤال فهم ضحكوا يعني. انا بقول له طب هو انتم من غير التدريبات وجو والحاجات اللي انتم بتعلموها للشباب بتاعكم هناك والاطفال عندكم، كان زمانكم فين؟ يعني كان زمانكم دوله فقيره مثلا وبتشحتوا من الدول الثانيه وتاخدوا قروض وكلام زي كده. فبقول لي اه طبعا. هي المساله في الاخر ان كل ما له علاقه بالتدريب والكلام ده هو مرتبط باقتصاد الدوله. عشان كده ما ينفعش انك تقول لي احنا المقررات اللي احنا بندرسها للشباب بتوع الاطفال بتوعنا مثلا من 20 سنه هي لا، هي لازم تتطور مع تطور الاقتصاد. كل ما نلاقي نفسنا داخلين في تحدي، اصل بالكم الناس دي مش بتستنى تبص حواليك تقول لك ايه والامريكان بيعملوا ايه والالمان بيعملوا ايه عشان نتعلم منهم، لا هم اللي بيعلموا الناس. هو شغلته الريسيرش والديفلوبمنت ده اللي هو البحث والتطوير، هو اللي بيقود العالم فيه. فعشان كده لازم يكون شبابه مش بس عارفين ايه اللي حصل، ده عارفين ايه اللي بيحصل وايه اللي هيحصل، لان هم اللي بيصنعوا المستقبل. عشان كده من سن مبكره جدا لازم شبابهم يلتحقوا بمراكز التدريب دهيت علشان يكونوا مستعدين لمستقبل، او مش مستعدين، عشان يكونوا بيصنعوا المستقبل اللي هم رايحين له. ده بياخدني للدكتور مجدي، هتتوقع ان الجهود هينجح في مصر؟ ان شاء الله ينجح. مش خايف من الشعب المصري الشقيق؟ يقول لك يا عم احنا مالنا بقى الحاجات دي، اذا غاب الميري يتبرمج في ترابه باين ولا مش عارف ايه. هو بينجح لسبب رئيسي انه بيشتغل مع الاطفال. فالاطفال في مصر عندهم قدره ان هم الاطفال لا صحيح دي لا دي كلمه صح. انت لو بدات مع الاطفال من سن مبكر والشباب كمان من سن معقول، يعني من سن مبكر شويه يعني اقصد تقدر تاسسهم على قيم ثانيه غير القيم اللي احنا وارثينها يعني. صحيح. طيب اشكرك شكرا جزيلا. شكرا. في اي حاجه تضيفها؟ عاوز اضيف حاجتين. انه حضرتك بتتكلم على سنغافوره. مؤسس سنغافوره لي كوان كان قال كلمه حلوه، قال انا لم اصنع معجزه في سنغافوره، انا فقط اهتميت بالمعلم. واهتم بالمعلم واهتم بالتعليم. فالتعليم والاهتمام بالمعلم هم اللي صنعوا سنغافوره. والمثل اللي بيقول اذا اعطيتني سمكه فانت اعطيتني غذاء ليوم واحد، اما اذا علمتني كيف اصطاد فانت اعطيتني غذاء مدى الحياه. صح. سنغافوره نجحت لانها اهتمت بالتعلم مدى الحياه، واهتمت بالابتكار واهتمت بالاطفال. نعم. اشكرك دكتور مجدي شكرا جزيلا. انا هشكر ضيوفي طبعا، بس عايز قبل ما اختم اقول لحضراتكم كلمتين يعني تعبني شويه. هو احنا ليه الاشتراكيه فشلت عندنا؟ وليه الراسماليه بعدها فشلت عندنا؟ وليه الديمقراطيه فشلت عندنا؟ لان احنا لما جينا ايام الرئيس عبد الناصر قررنا نعمل اشتراكيه وما كانش عندنا اشتراكيين. الناس مش مستعده يعني ايه اشتراكيه، هو اعلن الاشتراكيه وبعدين الناس تقول لك يعني ايه اشتراكيه بقى؟ الناس مش مستعده لها، مش فاهمينها، مش متدربين عليها. فعبال ما فهموها كانت الدنيا باظت بقى. كان يعني انت ركبتني مركب وانا ما بعرفش اسوقه ونزلت بيه في الشلالات، طب هعمل ايه؟ لما جه الرئيس السادات قال لك هنعمل راسماليه، ده قرار منه كده، هو لوحده طلع قال لك راسماليه وانفتاح وكلام زي كده.
الانفتاح، كل الناس عملت شركات استيراد وعملت تستورد من بره. ايوه انت ما صنعتش حاجه، انت ما جهزتش العقل المصري، ما خرجتش من كلياتنا ناس قادره على الابتكار والتعامل مع السوق وازاي تعمل تسويق والى اخره. فين بقى بعدين لما بدانا نجيب شركات اجنبيه علشان تفهم؟ جينا بعد 25 يقول لك عايزين نعمل ديمقراطيه. ايوه هو احنا ديمقراطيين؟ ده احنا كل اتنين بيختلفوا على الكوبايه دي بثمنها كام بيضربوا بعض. طب فين ديمقراطيه من غير حوار واحترام الراي الاخر؟ احنا ما بنعدش نفسنا للمستقبل كفايه، احنا بنعلن اهداف على اساس واهي فبتقع. المبادره دي فكرتها الاساسيه انه اطفالنا من سن 8 لغايه سن 12 وشبابنا من سن 13 لسن 18 يتدربوا على المهارات اللي تخليهم مش سوقهم مصر بس، لا سوقهم المنطقه العربيه والعالم، عشان لما يقابل اللي شبهه في دبي ولا شبهه في الاردن ولا شبهه في قطر ولا الدول اللي مهتمه بالكلام ده من فتره ما يحسش بغربه، ما يحسش ان هم بيتكلموا لغه غير لغته. اتمنى ان حضراتكم تاخدوها بجديه ويا ربنا يوفقنا لما فيه الخير. I'd like to thank you, Mr. Sohimi Saleh and Mr. Zain Al-Abidin Ahmed, and definitely welcome to Egypt. Did you enjoy it? Your stay in Egypt? Yes, very much so. very much. Okay, الحمد لله الحمد لله ربنا سترها معانا، الحمد لله ربنا سترها معانا، الحمد لله. انا شكرتهم وبقول لهم استمتعتوا بوجودهم في القاهره في مصر، قالوا لي جدا. Welcome back. ويلكم ان شاء الله إن شاء الله. خير ان شاء الله. اشكر حضراتكم شكرا جزيلا. بشكر الدكتور مجدي عبد الحافظ رئيس مجلس اداره مبادره رياده الاعمال. بشكر مستر سهيمي صالح، دكتور زين العابدين احمد. ثانك يو فيري ماتش ابريشيت ات. بشكر حضراتكم شكرا جزيلا. هذا ما امكن اراده وتيسر اعداده وقدر الله لنا قوله. اشوف حضراتكم على خير بكره ان شاء الله. تصبحوا على خير.